السلام عليكم. اليوم بدلنا السمية لفريق تضييع الفرص، حيت كنضيعوا الفرص بزاف. تم تغيير الاسم بنجاح على بركة الله. المهم مشيت لل division 6 عاوتاني، لحقاش ما عرفتش صراحة، ما لعبتش شحال هادي، و داكشي كيكون فيه واحد التاريخ باش تلعب، ما عرفتش زعما كتبقى لا جمعتي دوك النقط تما كتبقى في داك ال division ولا كتعاود ترجع تبدا à zéro، ما فهمتش. المهم انا في ال division 6 دابا وطلعت ل5 بعد مباريات وبعد الفرص الضائعة كيف ما العادة، ضربات جزاء. اول مرة نشد ضربة جزاء في هذه اللعبة، اول مرة طبيعة الحال مع الحارس. دابا فاش كيدير عليك الحارس ما كيعجبكش الحال. المهم على بركة الله. صراحة الاداء مشى للفريق، ما عرفتش شنو طرا ليه، واش زعما المعنويات طايحة ولا كيفاش. هالاند، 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 هالاند كيسدد ولا هدف. هالاند بان ليا فيه ال plan، ناضي ناضي صراحة، نولي نلعب به هاد الايامات. صراحة خاصني شي مهاجمين يكونوا اساطير، هادو اللي عندي على قد الحال وصافي. عندي مدافعين وسط الميدان مزيانين صراحة، ولكن الهجوم ناقص، هجوم ناقص. هاد التشكيلة، شوف غاريت بيل، اللهم بارك، داك غاريت بيل ونيمار والله ما كرهتش يكونوا عندي في التشكيلة. على فكرة خديت اللاعب امرابط، صراحة بان ليا ناضي في وسط الميدان. اللي خاصو وسط الميدان دفاعي حاول انه يجيب امرابط، بان لي كيتقاتل في هذاك الوسط. هذه هي التشكيلة اللي كنلعب بها انني فاش كيبان لي داك نيمار وميسي وشي وحدين اللي كيكونوا épique كنحاول ندير مراقبة لصيقه، كاينش. فريق تضييع الفرص، وعلى بركة الله نمشيو نضيعو شي فرص. بحال هادي بطبيعة الحال ضاعت، هالاند يضيع. بحال هادي ما تضيعش، وبحال هادي ما تماركاش. هدف غريب صراحة. واخطاء دفاعية كارثية. دابا كنضيع الفرص بزاف وكنعطي فرص، يعني اخطاء الخصم راه ما يمكنش. بحال هادي دابا حتى هو دابا بسبب هذيك السمية واقيلا ولا كيضيع هذا الشخص الفرص. هادي ما تضيعش، هادي ما تضيعش. هالاند دابا دوك التمريرات العرضية بحال هكا، هالاند مع طويل كيقطع دوك الكواري. كنت لعبت واحد المباراة بأمرابط ولكن نسيت ما ريكورديت، بغيت نكليكي على record وما عرفتش شنو طرا صراحة. المهم اللي بغى يقصر مرحبا، اي واحد، ما نقولش لك اي واحد مرحبا زعما غنربح، ولكن اي واحد مرحبا نقصرو ماتش جوج، ما كاينش اشكال. دير الفرص بالجملة. هادي ما تضيعش. دابا فاش بدلت ديك السمية وحاولت انني ما نبقاش نضيع بزاف، ما بقيتش كنضيع بزاف صراحة، وليت كنماركي فرص اللي هادي غالبا تكون ضاعت. طبيعة الحال ضاعت صراحة. خاصني شي وسط ميداني يكون كيتيري مزيان، عنده تسديدات تكون صاروخية. كراش ايطو صراحة. خاصني مهاجمين، داير ايمن هجومي، داير ايسر وكذلك يكونوا سراع، ورأس حربة يكون رأس حربة. كاين صراحة نونيز، ولكن ما عرفتش بعد لي ناضي شوية ولا هالاند. دابا عندي كانافارو في ال défense، عندي ادامز في ال défense، عندي روبرتو كارلوس وسط الميدان، كاين فيرا، كاين بيكنباور. يعني plan خاصني غير مهاجمين صراحه. هذا هو اللي كاين. اللي بغى يلعب مرحبا.